الرحمة على أرواح الشهداء وأرحب بالسادة الوزراء. لابد من التأكيد في البداية على أن تجديد ثقتي في الحكومة لا يمنعني من مراقبتها كلما تسنى لي ذلك، وما توجيهي بهذين السؤالين الشفهيين إلا نوع من أنواع المراقبة. إيمانا مني بحرص القرآن الكريم وكذلك السنة النبوية على توجيه المسلمين باتباع كافة الأسباب والوسائل المادية للوقاية والعلاج من الأمراض بأنواعها، وذلك عبر استشارة أفضل الأطباء المتخصصين واستعمال أفضل الأدوية المباحة والمتاحة، حيث قال الحبيب المصطفى: تداووا يا عباد الله فإن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء. وإيمانا مني بأن الصحة نعمة كبيرة، بل هي من أعظم نعم الله تعالى على الإنسان. أتوجه إلى السيد وزير الصحة، لأن الصحة حقيقة هناك مراقبون وخبراء يقيسون تطور البلدان عبر تطور القطاع الصحي فيها. سؤالي بكل وضوح هو: تعاني مستشفيات ولاية المنستير ومستوصفاتها من نقص عديد التجهيزات، فكيف يمكن تدارك ذلك؟ وأقول هذا لأنني شخصت عدة نقائص. مثال: كرسي الأسنان بالمستشفى المحلي بالوردانين قديم ولم يجدد منذ 15 سنة، وهذا ما عانيته شخصيا أثناء زيارتي لمدينة الوردانين يوم 16 أبريل 2013 الماضي في تواصل مع الأهالي. كما يفتقر ذات المستشفى إلى آلة تصوير بالذبذبات ما فوق الصوتية للشرايين. أعبر عن استغرابي سيد الوزير من وجود كل التجهيزات الضرورية لطب العيون في مستشفى صيادة ولا وجود لطبيب مختص. والمطلوب إذن بكل وضوح انتداب طبيب عيون، وذلك لتخفيف الضغط على المستشفى الجهوي بالمنستير وتيسير تداوي الأهالي وتجنيب تنقلهم وانتظار أشهر طوال حتى يلحقوا بركب موعد تداويهم، مع أن الحالات في كثير من الأحيان لا تحتمل الانتظار، مما يضطرهم للتوجه للطب الخاص رغم ظروفهم المادية الصعبة والقاسية. مثال: تفتقر مستوصفات الولاية إلى عمال، منذ أن توقف انتداب عمال الحظائر أصبحت مثلا حدائق مستوصف صيادة مزرية. لذا المطلوب سيد الوزير تدعيم المستوصف عبر تعزيزه بالعمال. أما مستشفى الورداني فيفتقر إلى 4 تقنيين ساميين وإلى حراس وإداريين، وأذكر هنا أن عدة مطالب قدمت للجهة المسؤولة وما من مجيب، ولذا أقترح إعادة هيكلة قسمي التحاليل والتصوير الطبي، خاصة التحاليل نظرا للحاجة الضرورية وعدم صلاحية الأجهزة الموجودة حاليا. وأثمن هنا 400 مليون لتهيئة قسم الاستعجالي الذي خصصتها الوزارة مشكورة لمستشفى الوردانين. مثال سيد الوزير: لا وجود لوحدة صحية داخل ميناء صيادة، وهذا ما عانيته عندما زرت الميناء في لقاء شعبي كبير مع البحارة بتنظيم من السيد المعتمد وتحت إشرافه وبمعية رئيس الاتحاد الجهوي للفلاحة والصيد البحري يوم 20 ماي. وقد ألح البحارة على هذا المطلب، وليس من دوري إلا أن أبلغ أصواتهم بكل أمانة. مقترحات عملية بإيجاز: